اليوم اللي مستنيه بقالي كتير، اجازتي من كل حاجه، الشغل، الدراسه، المذاكره، هما الاتنين واحد. ايه ده؟ طلبات البيت، الزباله، كل حاجه. هفتح بقى بابجي للصبح واخربها. انا كنت عارف ان اليوم ده هيجي. مشكلتك انك راوتر نجس، بتستنى يوم اجازتي وبتفصل فيه. انت بتعمل معايا كده ليه؟ انت يا زفت. ايوه، مالك قاعد كده ليه؟ بقول لك يا حاج، وانا لما بتاخر بره وانت بتعوز تكلمني بتكلمني على ايه؟ على التليفون. لا، قصدي منين؟ من الرصيد. ولو مفيش رصيد يبقى فيديو كول بقى، كول وطعميه. عندك حق يا، ما تضحكش فعلا. طب بص يا حجيج، من الاخر كده النت فصل، انا عايزك تدفعه بقى 300 جنيه. ليه مش دافع؟ احنا مش ملزمين اصلا. على فكره انا كنت لسه هقول 380، انت اللي قاطعتني يا ابني. هو انا ساويرس يا ابني؟ طلع انت بس اللي تحت البلاطه وانت هتبقى اعلى منه. مفيش حاجه تحت البلاطه، ده اللي تحت البلاطه. مش قادر اجري. تعالى يا حاج، يلا يا حاج اضربني. لا انا مش هضربك، انا هسيبك كده من غير نت.